عليكم. بونجور. اليوم عندنا درس جديد ديال الفرنسية ميز ابرونتيساج دوزيام اني بريمير. هذا الدرس يصلح الصغار الدراري الصغار اللي في دوزيام اني بريمير ولا حتى الكبار اللي باغيين يتعلموا ولا يصحوا الفرنسية ديالهم. Mes apprentissages en français. Livret de l'élève. Deuxième année de l'enseignement primaire. Nouvelle édition 2018. السلام عليكم. اليوم عندنا درس جديد ديال الفرنسية، درس ديال الصفحة 45 ديال mes apprentissages deuxième année primaire. Bonjour, aujourd'hui nous allons faire une nouvelle leçon. On va faire la leçon de la page 45 du livret de l'élève mes apprentissages deuxième année primaire. Râteau. Râteau. Ça, c'est un râteau. râteau. هذا كيتسمى râteau. ولا مشطة ولا عندها سمية أخرى. المهم آلة اللي كيستعملوها في الفلاحة ولا في البستان باش كيخدموا بها الأرض. râteau. râteau. R minuscule en script, R majuscule en script, R minuscule en cursive, R majuscule en cursive. Donc, ملي كنقراو هذا الحرف هذا مع الألفابي كنقولوا ليه R. ولكن ملي كنبغيو نركبوا كلمة كنبغيو نلصقوه مع الحروف كيولي كيتنطق غ. Ok, bien. 1. Entoure les lettres R. قالك دور على الحروف R. Donc, je vais d'abord lire. R, C, R, N, E, R, B, R. Donc, غادي ندوروا على هذا وغادي ندوروا على هذا وندوروا على هذا ندوروا على هاد الار ندوروا على هاد الار ندوروا على هاد الار هاد الار وهاد الار وهاد الار وهاد الار. كتشوفوا بين هنا الار كيتكتب بزاف ديال اشكال. كاين هاد الشكل كاين هاد الشكل كاين هاد الشكل كاين هاد الشكل كاين هاد الشكل. دونك اللي كنكتبوا بيدينا هما هذا وهذا. بون بعد اختارت كنكتبوا حتى هذا مي ملي كنكتبوا بيدينا خاصنا نكتبوا هذا وهذا. ان روبو. ان روبو. هذا انسان آلي هو روبو. Un robot. Une radio. Une radio. هذا راديو كنسمعوا به موسيقى ولا أي حاجة. Une radio. Une robe. Une robe. Donc هذه une robe هي كسوة فستان. Une rue. Une rue. Une rue هي الزنقة ماشي الشارع.
زنقة صغيرة سميتها une rue. 2. Lis les syllabes, les mots et les phrases. جوج كنقرا المقاطع الحرفية، الكلمات والجمل. Ra, ro, ur, ri, rue, ar, ir, or, re. Une rue. قلنا la rue, une rue هي زنقة. Une rue. Une tortue. Tortue. Une tortue. Une tortue هي السلحفاة. Un rat. Un rat. Un rat هو حيوان بحال الشكل ديال الفأر، هو كبر منه كيتسمى جرثوم. بحال الفأر هو كبير. Un repas. Un repas. Un repas هي وجبة، يقدر يكون الفطور، يقدر يكون الغداء، يقدر يكون العشاء، المهم وجبة ديال الماكلة. ان repas زعما هي وجبة كاملة ديال الماكلة. une mare. une mare. une mare هي بحال قلتو ضيا ديال الماء ولا بحيرة صغيرة ديال الماء. بحال دابا ملي كطيح الشتا كتكون شي حفرة في الأرض كتعمر بالماء، هذه كتسمى اون مار. كتقدر تكون صغيرة بزاف وكتقدر تكون كبيرة بزاف. اون مار. Le chat est dehors. Le chat est dehors. Le chat هو القط et يوجد dehors في الخارج. يوجد في الخارج. Le chat est dehors زعما le chat كاين برا. Il est au bord de la mare. Il est au bord de la mare. يوجد هو يوجد في جانب. لو بور في جانب ولا على حرف دو لا مار ديال البحيرة الصغيرة ديال الضي ديال الماء. il dort ينام زعما كينعس ناعس. il dort ينام. il y a aussi un rat. il y a aussi un rat. زعما يوجد أيضا فأر كبير ولا جرثوم. Le chat râle. Le chat râle. القط ينفعل ولا يشكي ولا يغضب. غال زعما كيدير واحد الصوت اللي كيبين بين هو ما عجبوش الحال. Le chat râle. Alors le rat part. Il est rapide. Alors le rat part. Il est rapide. إذن وذلك ولا إذن لو rat هذاك الفأر الكبير part زعما كيمشي مشى بحالو كيمشي بحالو. il est rapide هو سريع. il est rapide هو سريع.
Part, c'est le verbe partir. يرحل. Mot, outil, aussi. Aussi هي أيضا. Aussi, أيضا. 3. Écrit R. Puis copie. 3 قال اكتب R ومن بعد نقل copie. R, ra, ro, or, ri, une robe, une tortue. Donc, on a une robe, il y a فستان, soit une tortue, il y a sulhfa. 4. Écris les nombres de 76 à 80. 4 قال اكتب الأرقام الأعداد من 76 حتى 80. 76 77 78 79 80 80 79 78 77 76. Mon projet, المشروع ديالي, cherche une image montrant une ferme ou fait un dessin. قال قلب على صورة كتبين مزرعة ولا دير رسم ولا انت رسم دير رسم. 45 45. Voilà, nous avons fini notre leçon de la page 45. J'espère que c'était clair et que vous avez compris. فوالا كملنا الدرس ديالنا ديال الصفحه 45. كنتمنى على ربي يكون هادشي واضح وفهمتوا. الى اللقاء الدرس المقبل ان شاء الله بحول الله. à la prochaine ان شاء الله. à la prochaine et bon courage. ما تنساوش الى عندكم شي تعليق ديروه ليا في لي كومونتير ولا سؤال ولا اي حاجه كتنتظروها مني اكتبوها ليا في لي كومونتير. مع السلامة.